صدق الله العظيم الذي عز فارتفع وعلا فامتنع وذل كل شيء لعظمته وخضع. صدق الله العظيم الذي لا تعجزه ظلمات الليالي. صدق الجبار الذي أرسل جبال العوالي. سبحانه من إله العظيم. سبحانه من إله الرحيم. يغفر الذنوب ولا يبالي. لا إله إلا الله. بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وما أسررنا إنا كنا من الظالمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك.
صحبه أجمعين.